خللتوا الليمون بتاع السنة دي ولا لسه؟ تعالوا هنخلله بطريقة من ابسط ما يكون، و5 ايام بالظبط وهتلاقيه معاكي زي الزبدة زي ما انتي شايفة. حاجة كده اللهم بارك، وهم طريقة بسيطة ومقادير من ابسط ما يكون، هتطلع معاكي احلى ليمون. تاكليه احسن من كمان كمية الليمون القليلة اللي بتجيبيها من بره ومبلغ وقدره. يلا هندخل على المقادير والطريقة، بس قبل ما نبتدي نصلي على النبي كتير عشان تحل بركة رسول الله في الفيديو، وتحطي اللايك الجامد بتاعك وسبسكرايب للقناة. زبدة يا جماعة والله بجد. عندي هنا 2 كيلو ليمون من الاصفر ده، مش من الاخضر، هو ده بتاع التخليل، وهتخليليه بالعصفر وحبة البركة. حلة بقى وعبي نصها كده مية وارفعيها على النار، وحطي فيها 2 معلقة ملح وانزلي فيها بالليمون. وفي الاخر هقول لكم حصالة الملح اللي استخدمناه في الوصفة دي قد ايه، او مجموعه قد ايه. تقلبي بقى في الليمون 5 دقايق بالظبط، لا نزودها كمان دقيقتين، 7 دقايق بالظبط الليمون على النار. بعد كده تبتدي ترفعيه. تعالوا هنعمل الخلطة وبعد كده نرجع نرفع الليمون من على النار. عندي هنا شوية عصفر، يعني طبعا دول على حسب الرغبة زي ما انتي حابة حطي. انا هنا استخدمت يعني تقريبا جبت من عند العطار ب3 جنيه، استخدمتهم وحطيت عليهم نص كوباية ملح خشن. الملح الخشن ده برضو من عند نفس العطار، وممكن لو مش موجود عندك ممكن تستخدمي ملح ناعم عادي جدا. طبعا شوية بقى زيادات كده من عندي انا حطاهم، 2 معلقة هريسة شطة، ودي طبعا بتطلع الليمون حاجة كده وهم وكمان واخد سنة شطشطة كده بسيطة، وطعمه ولونه كمان حاجة كده جامدة جدا اللهم بارك، وهتشوفوا لونه في الاخر. حطيت هنا 2 معلقة هريسة شطة، طبعا انا مش هستكفى بدول، بس حطيته كده في الاول عشان اشوف مقدارها وشكل الخلطة بتاعتي عاملة ازاي. نص بقى معلقة توم، ودي برضو زي ما انا قلتلك اختياري، الاساسي معاكي الملح والعصفر وحبة البركة بس. حطيت انا نص معلقة توم ربع كوباية خل، وتقلبي الوصفة دي كويس جدا. قطعة ملح كده ما كانتش عايزة تدوب او تتكسر، فشلتها وحطيت مكانها معلقة ملح ناعم، مفيش فيها اي مشكلة. قلبت الخلطة بتاعتي كده، وهنرجع بقى للليمون بتاعي 7 دقايق زي ما احنا اتفقنا وطلعناه. اتهرى؟ لا ما اتهريش. طب ليه ما قطعتوش في الاول قبل ما تحطيه؟ مش حابة خالص تقطيعه في الاول، لاني بتبقى شكله مش مظبوط، حتى وقت ما بتيجي تحشيه مش بيحافظ على الحشوة بتاعته من جوه. اكتر حاجة، اكتر وصف او اكتر طريقة لقيتها مضمونة معايا هي ان انا اقطع الليمون بعد ما ياخد له شوية في المية او شوية في السلق. طبعا مية الليمون مش هترميها، هتخليها هي دي مادة الحفظ والتخليل بتاعته. حطيت شوية حبة البركة، وحسيت ان هرسة الشطة قليلة فحطيت معلقة كده كبيرة، وقلبت الخلطة بتاعتي دي، وهبتدي بقى احشيها زي ما انتوا شايفين. بتتقطع معايا الليمونه بمنتهى السهوله، وكمان هتبقى محافظه على الحشوه بتاعتها من جوه، لانك هتقطعيها فهتلم معاكي، هتلم من ال4 جناب بتاعتها. هنا خلاص كنت خلصت الليمون كله زي ما انتوا شايفين، الكميه كلها اللهم بارك. شويه البهاريز بقى اللي اتبقوا من الحشوه، وكمان شوية الليمون اللي طلعوا من تقطيع الليمون، خط كده كل الطباق بتاعتي، طبعا خطهم بشوية المية بتاعة السلق بتاعة الليمون، طبعا كانت سخنة، ونزلت عليها ب2 ملح حلوين. وزي ما انا قلت لكم هقول لكم في الاخر كمية الملح اللي استخدمتها في الوصفة دي، وحطيت عليهم شوية خل. وهبتدي بقى اعبي البرطمانات من الليمون اللي انا حشيته زي ما انتوا شايفين. اخدت معايا برطمانين، محافظة على الحشوة بتاعتها جواها، استوت ما كملتش. يعني قولي مثلا الوصفة دي ممكن تاخد معاكو لو سلقتوها صح وحشيتوها صح وخللتوها صح، ممكن تاخد معاكو من 5 ايام ل10 ايام في السوا بتاعها. ما تفتحيش عليها البرطمان عشان ما تعمليش طبقة عفن جواها وتدخل لها هوا.
وكمان البرطمانات دي متعقمة كويس جدا جدا، مغسولة بمية سخنة ومتعقمة. عبيتي هنا البرطمانات كويس. وشوية البهاريز دول بقى مش قادرة اقول لكم، هما دول اساس الوصفة دي. واخدة العصارة بتاعت الليمون كلها، خط كده المعونة بتاعتها في نفس المية بتاعت السلق، كانت باللون الجميل قوي قوي ده. هبتدي بقى اعبي بيها البرطمانات زي ما انا قلت لكم. البرطمانات دي ما يتفتحش عليها مش اقل من 5 ايام. تبتدي تفتحي عليها من 5 ايام، بس مدة السوا بتاعتها من 5 ل10 ايام على حسب طبعا نسبة السلق، وعلى حسب شغلها معمول صح او لا. طبعا انا هنا عبيت البرطمانات بالمية دي، ودي المية دي بتحفظها جدا ومش بتخليها تبوظ، وفي نفس الوقت لو واخدة الملح بتاعها صح وكمية الليمون البهاريس اللي نزلت من الليمون محطوطة عليها، اللهم بارك اللهم بارك، بتخلي طعمها فوق الروعة. ممكن كمان المية دي لو حابة، يعني الناس اللي بتحب مية المخلل ممكن تتشرب كده، لان بجد طعمها تحفة، فيها ليمون وفيها توم، وكمان هريسة الشطة فيها شطة، ولو حابة تحطي قرون شطة فيها برضو شغال، مش هتقول لا. هنا انا حطيت عليها طبقة من البلاستيك راب او الاسترتش راب، حطيته وقفلت عليها كويس جدا عشان ما تدخلهاش طبقة هواء تعمل عفن في الليمون من جوه ولا اي حاجة. تعالوا بقى هنا، عايزة اوريكم بقى، يعني انا كنت ساعتها بخلل زيتون، وان شاء الله الفيديو اللي جاي لا اللي بعده هينزل. فقلت ابص عليها، طبعا كانت معايا لسه في ال5 ايام، انا كنت مستنية عليها افتحها مثلا بعد يومين كمان، ففضولي كده قتلني قلت ابص عليها. بصوا زي ما انتوا شايفين محافظة على الحشوة بتاعتها من جوه، الناس اللي بتحب الحشوة بتاعتها، ولونها مغير كده وخلاص دخلت في مرحلة السوا. وكمان يعني انا قلت اجيب 1 و2 و3 اجربها كده واشوفها معاكم. زي ما انتوا شايفين انا شلت البلاستيك راب قدامكم، يعني مش حاجة كانت غش او حاجة يعني مصطنعة، او انا فتحت البرطمان قبل كده، انا شلته قصادكم دلوقتي. وبصوا الحشوة بتاعتها عاملة ازاي، ومن من جوه وكمان من بره لون الليمونة كمان مختلف جدا عن اللي حطيناه واللي حشيناه. يعني في منها طبعا اللي ممكن يكون ماسك نفسه شوية، بس يتاكل ومش ممرر ولا اي حاجة زي كده. تعالوا بقى نقول ملاحظاتنا الجامدة جدا. الملح انا استخدمت في الوصفة دي معلقة ونص في السلق، وكمان معلقتين في مية التخليل، ونص كوباية، يعني قولي الملح اللي مستخدم في الوصفة دي ملح خشن، يعني كوباية الا ربع من الملح. لو مش عندك ملح خشن ممكن تستخدمي ملح ناعم. عايزة تستغني عنها هريسة الشطة مفيش فيها مشكلة، العصفر وحبة البركة هما من اساس الوصفة، وطبعا الملح. لو مش عايزة التوم بس بيديها طعم حلو جدا، يعني لو مش حابة التوم ما تحطيهوش. لحد هنا احنا قلنا الملاحظات بتاعتنا. بصوا مش قادرة اقول لكم زبدة يا جماعة، والله بجد طعمه تحفة. جربوا الوصفة دي، ولو عجبتكم الوصفة وعملتوها تعالوا اسألوني عن النتيجة. لو عجبتكم الوصفة ما تنسونيش في اللايك والشير، وتعملي سبسكرايب للقناة، وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتي الجامدة جدا. اسيبكم في حفظ الله، كان معكم اسماء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، باي باي.